example 2-12 in the circuit shown in figure 2.5 هاي الجوة 2.5 calculate the current I طبعا هنا بالخطأ 2.4 2.5 calculate the current I تيار I the conductance G and the power P يريد تيار و G والpower P. عندنا المصدر الفولتية 30 فولت، عندنا المقاومة قيمتها 5 كيلو اوم، يريد الفولتية والتيار لازم والباور والجي كلهن لازم نستخرجهن. The voltage across the resistor is the same as the source voltage 30 volt because the resistor and the voltage source are connected in the same pair of terminals. يعني على التوازي مربوطات same terminal مربوطة هنا same terminal مربوطة هنا، فأكيد الفولتية هنا هي نفس الفولتية اللي مربوطة على أطراف المقاومة، ف 30 فولت هي نفسها 30 فولت على 5 كيلو أوم. فأول ما نجي نستخرج التيار، هو التيار يساوي لنا الفولتية على المقاومة 30 على الكيلو، لا تنسى 5 كيلو، 5 في 10 أس 3 ويساوي لنا 6 ملي أمبير، ملي 10 أس سالب 3 راح تصير. انتبه القيم موجودة، الملي موجود، المايكرو موجود، الكيلو، الميجا 10 أس 6، الجيجا 10 أس 9، كلهن موجودات بكل القيم. ممكن الفولتية بالكيلو فولت بالميجا، ممكن التيار مالتك يكون بالكيلو، ممكن التيار مالتك بالملي، ممكن الأومية بالميجا بالجيجا، كلش طبيعي. تمام. الباور نفس العملية، الباور ممكن بالميجا بالجيجا، كلش طبيعي. ف the source voltage 30 volt because the resistor and the voltage source connect in the same pair. تمام مثل ما قلنا. فالفولتية على المقاومة راح يطلع لنا تيار 6 ملي أمبير. الجي هو مقلوب المقاومة، المقاومة 5 كيلو أوم، 1 على 5 كيلو أوم راح يطلع 0.2 ملي سيمنز. تمام. we can calculate the power. الباور تيار تربيع في المقاومة، الفولتية تربيع على المقاومة، الفي في الاي كلش طبيعي بكل الأحوال. الفي في الاي 30 في 6 ملي في 10 سالب 3 يطلع 180 ملي واط. تيار تربيع في المقاومة راح يطلع 180 ملي واط، نفس العملية. في تربيع على ار 180 ملي واط، كلهن يطلع لي عندنا الحمل مالتنا مقاومة. الباورات بأي قانون من الباور راح تستخرج نفس قيمة الباور. تمام. بالملي واط هنا بهاي الحالة 10 أس سالب 3. كلش انتبه للملي والكيلو والميجا والجيجا، كلش انتبه لهن. فقانون اوم وقانون الباور هنا ذني كلش مهمات بالكهرباء. عندنا هنا مصدر تيار for the circuit shown in figure 2.6، هذا example 2-13. calculate the voltage V يريد الفولتية، the conductance G يريد G and the power P. عندنا مصدر تيار والتيار نفسه راح يمر داخل المقاومة لأن هم الأطراف مربوطة مباشرة. فإذا أريد الفولتية حيساوي لنا 2 ملي في 10 كيلو مباشرة. تمام. فنعطيك هو قبل السوليوشن الفولتية، فهي 2 في 10 20 ملي وكيلو راح تروح، فراح يبقى لنا 20 فولت. إذا أريد الجي فهو 1 على 10 كيلو أوم، فراح يطلع 100 مايكرو سيمنز. وإذا أريد الباور فالتيار في الفولتية في 2 ملي أمبير يضربها في 20 فيطلع 40 ملي واط. تمام. أو يستعمل تيار تربيع في المقاومة أو الفولتية تربيع على المقاومة، كلهن ممكن يستعملهم. هنجي الاكزامبل 2-14. عندنا مصدر فولتية قيمته 20 ساين باي تي فولت، مو فقط 20 ويا ساين باي تي. is connected across 5 كيلو اوم resistor على 5 كيلو اوم مقاومة. find the current through the resistor and the power. التيار شو يساوي لنا الفولتية على المقاومة، الفولتية كلها نضعها 20 ساين باي تي على 5 في 10 أس 3 راح يطلع لنا 4 ساين باي تي ملي أمبير، تبقى الساين. إذا أريد أحصل الباور، الباور يساوي لنا الفولتية في التيار، الفولتية قيمتها 20 ساين باي تي والتيار 4 في 20 يساوي 80 ساين تربيع باي تي ملي واط. كلش طبيعي. إذا قالك عند اللحظة الفلانية at مثلا t equal to 5 second، تمام، أو 5 ملي سكند، شنو الزمن مالتك، فأكيد تعوض بمكان التي بالزمن اللي تريده، والباي هنا بداخل الثانية حيكون 180 عم تحصل على الباور المضبوطة. فممكن أكو إضافة للسؤال الصغير. خلينا نجي للكاباسيتر المتسعة.